الساعة 3 الفجر بتلمس طفلك تلاقيه نار، تجري تدور على أي خافض حرارة. استنى، اللي هتعمله في الدقايق دي ممكن يريحه وممكن يضره أكتر. أنا دكتور مصطفى العطار وهكلمك عن طوارئ منتصف الليل، والنهاردة هقول لك دليلك العملي للتعامل مع ارتفاع الحرارة المفاجئة بالليل. أول غلطة كارثية هي كمادات الخل والكحول. الكحول ممكن يعمل تسمم للطفل عن طريق الجلد، والخل بيهيج البشرة. الغلطة التانية إننا نحطه تحت مية مثلجة علشان تبردي جسمه بسرعة. ده بيعمل صدمة للأوعية الدموية وبيخلي الحرارة تتحبس جوه الجسم أكتر. الغلطة الثالثة والخرافة المنتشرة جدا هي كمادات النشا بالمية. النشا مش بس بيسحب الحرارة، ده بيعمل طبقة عازلة على الجلد بتسد المسام. الغلطة الرابعة والترند الأجنبي اللي مال السوشيال ميديا هي شريحة البصل في شراب الطفل. طبيا ده ملوش أي أساس من الصحة، ده آخره يعمل التهاب في جلد الطفل الحساس. الغلطة الخامسة إننا نعمل كمادات على النصف السفلي بس ونخاف نقلعه من فوق علشان البرد. الحرارة متوزعة في الجسم كله، وتبريد الرجلين بس مش هينزل السخونة من غير ما نبرد الأوعية الرئيسية. الغلطة السادسة هو الاعتماد الكلي على كمادات الجل الجاهزة بتاعت الصيدلية. الكمادات دي بتدي إحساس مؤقت بالبرودة على الجبهة، لكن مش بتنزل حرارة الجسم الداخلية. مش بديل أبدا لكمادات المية. هقول لك دلوقتي على الحل الطبي السليم خطوة بخطوة. أول خطوة خففي هدوم الطفل فورا، خليه بقطعة قطن واحدة. تاني خطوة الكمادات بمية فترة من الحنفية مش متلجة. وأهم حاجة أماكن الكمادات الصح هي الأماكن اللي فيها أوعية دموية كبيرة، زي تحت الإبطين وبين الفخذين وعلى جانبي الرقبة. ثالث خطوة ندي خافض الحرارة المناسب لعمره ووزنه، وطبعا بالجرعة اللي الدكتور محددها. رابع خطوة والأهم شربيه سوائل كتير جدا عشان نعوض العرق ونمنع الجفاف. امتى ننزل المستشفى وايه هي علامات الخطر؟ رقم واحد، لو الطفل عمره اقل من 3 شهور الحرارة هنا طوارئ. رقم اتنين، لو الحرارة عدت 40 ومش بتنزل بالخافض والكمادات. رقم ثلاثة، لو الطفل عنده تشنجات او طفح جلدي او مش قادر يتنفس. في الحالات دي ما بنستناش للصبح وبنتوجه لأقرب مستشفى. عايزك تعرف ان ارتفاع درجة الحرارة ده عرض لمرض، مش مرض في حد ذاته. تاني يوم لازم فحص طبي علشان نشوف السبب ونعالجه. ما تنسوش تشتركوا في القناة علشان يوصلك باقي الحلقات من سلسلة طوارئ منتصف الليل، واعملوا شير للفيديو علشان تطمنوا أمهات تانية. واشوفكم الفيديو الجاي، وربنا يحفظ أولادكم.